يا مساء الخير. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في قناتي. ان شاء الله نعمل مع بعض النهارده كيكه البرتقال بصوص البرتقال. اسهل حاجه خالص واسهل كيكه. انا جبت هنا معايا نص كوبايه زيت وكوبايه لبن وكوبايه سكر، هي نفس الكوبايه المعلبه كل حاجه، واربع بيضات وكيس بودر وكيس شيف وكيس فروتي. هنستخدم نصه في كيكة ونصه في الصوص بتاعك البرتقال بالظبط. زي ما انتم شايفين كده انا نخلة دقيق، كوبايتين دقيق كبار، ورشة ملح وفانيليا ومعلقة خل، والنشا ده نحتاجه بعدين، وعصرة بإيدي كده برتقانتين في معصرة البرتقال. نجيب الخلاط، هنضرب كل السوائل مع بعض زي ما انتم شايفين كده. احط الاربع بيضات بدرجة حرارة الغرفة، لازم كل حاجة بدرجة حرارة الغرفة، ما تكونش طالعة من التلاجة عشان الكيكة تنجح معانا. انا كده حطيت البيض، ممكن تضربه المضرب الكهربائي عادي، بس انا استسهلت الخلاط يعني. حط بقى فانيليا، رشة فانيليا على البيض عشان الزفرة. هنزل بقى بالزيت نص كوباية، وكوباية السكر، السكر حسب الرغبة يا جماعة، وكوباية لبن. ممكن كنت استبدلتها بكوباية عصير برتقال، بس ايه يعني اللبن مغذي شوية، كان متوفر عندي، فقلت انا هعمل صوص بالعصير واعمل لي كيك باللبن. ومعلقة خل عشان تبقى كيك هشة معانا وطرية وجميلة. انا ضربت كل المكونات دي في الخلاط. طبعا انا بسرع معاكم الفيديو عشان الوقت برضو. انا نخلة كوبايتين دقيق، هنخل بقى عليهم كده عشان الهوا كيس البودر وكيس الشيف. عايزة تحط حاجة واحدة برضو عادي حطي، بس انا بحب بعمل الاتنين مع بعض. واحط نص كيس الفروت، حوالي معلقة صغيرة، بس عشان تحسن من اللون بتاع الكيكة والريحة والطعم. حطيت معلقة صغيرة بس على الدقيق، والباقي هنحتاجه بعدين. رشة ملح صغيرة. هقلب بقى كل المكونات الجافة مع بعضها، ما عادش بقى معايا غير النشا وعصير البرتقال. هقول لكم حالا هنعمل بيه ايه. هنزل بقى كده بالمكونات السائلة بتاعتي اللي انا ضربتها في الخلاط على الدقيق وعلى المكونات الجافة، وهنفضل نقلب كويس بس كله في اتجاه واحد عشان الهواء ما يطلعش من الكيكة. انتوا شايفين كده بقلب بالراحة وفي اتجاه واحد. محناش هنطول قوي برضو في التقليب. لما اتأكد ان المكونات كلها اتقلبت، القوام تقل معايا، بس انا لسه ما خلصتش المكونات السايلة، فهحتاج كمان معلقتين دقيق. يعني انا احتاجت غير الكوبايتين معلقتين دقيق، يبقى المكونات زادت معايا معلقتين دقيق غير الكوبايتين. انا بولع الفرن يا جماعة عشان يسخن. انا مولعاه على درجة حرارة 180 من فوق وتحت. انا سايله خالص معايا، قلت بقى احط معلقتين الدقيق. اهمت
وهرجع اقلب برضو. برضو هجيب الاسباتيولا واقلب بيها من تحت، اشوف كل المكونات من تحت اتقلبت معايا ولا لسه، عشان برضو اتاكد، لان المضرب مش مساعدني، لان البولة طلعت ضيقة. اتقلبت اهي. هقلب برضو دقيقة واحدة. بس خلاص قوامها كده ممتاز. هجيب بقى الصينية بتاعتي القارب، مدور او مربع زي ما متوفر عندك. انا هعملها في القالب المربع ده. دهنته زيت، اي مادة دهنية عندك، زيت، زبدة، سمنة، اي حاجة، تدهنيه كويس كده وتغلفيه كويس بالمادة الدهنية، وهتعفريه بالدقيق عشان الكيكة ما تلزقش معانا. او لو عندك ورق زبدة ممكن تفرشي بعد الزيت ورق الزبدة، بس انا ما كانش عندي ورق زبدة. هعفره كده بمعلقتين الدقيق زي ما انتوا شايفين عشان ما تلزقش معايا. خلاص كده، انزل بقى بالخليط بتاعي. يا جماعة انا بعملها للمبتدئين اللي لسه مش بيعرفوا يعملوا الكيكة، يا ريت بس يستفادوا مني بمعلومة. اهو نزلت بالخليط من تحت، هدي تقليبه برضو عشان لو ما وصلش الدقيق لبعضه. بس خلاص. الفرن زمانه سخن معايا بقى. امسح بس حافة الصينية كده عشان لو عليها اي حاجة ما تتحرقش معايا في الفرن. خلاص انا حطيت الكيكة في الفرن. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه بالبرتقانتين المعصورين. حطيت معلقتين سكر كبار زي ما انتوا شايفين كده، واقلبهم تقليبة كويسة على البارد. ومعلقتين نشا. ده بقى الصوص بتاع البرتقال اللي احنا هنحطه على الكيكة بعد ما تخلص. طبعا اللي هيحسن اللون والنكهة معلقة الفروت اللي كانت باقية معانا بنكهة البرتقال. شوفوا اللون بتاعها بقى زاهي ازاي، هتحسن اللون معانا والنكهة. ممكن تحطوا بشر برتقال لو مش متوفر عندك فروتي، تبشروا القشر بتاع البرتقال وتحطيه. يلا نشوف هنعمل الصوص ازاي. في طاسة على النار، هنهدي النار خالص وننزل بالخليط اللي احنا عملناه، العصير والنشا والسكر. هنفضل نقلب كده على نار هادية دقيقة واحدة بس. وأول ما يمسك معانا النشا هننزل بنص كوباية لبن، عشان أنا مش عايزة الصوص تقيل، عايزاه متوسط، ولا تقيل ولا خفيف. أهو بدأ النشا ايه يعمل تكتلات ويتقل معايا. زي ما انتوا شايفين كده، اول ما تقل معايا نزلت بنص كوباية اللبن.
هفضل اقلب بقى لغاية ما كلها ايه تشرب من بعضها. هتبقى ايدي فيها كده على طول زي ما انتوا شايفين. بصوا بقى قوامها ما شاء الله. انا كده بقى طلعت الكيكة، قعدت معايا في الفرن 30 دقيقة بالظبط، ما خدتش اكتر من 30 دقيقة واستوت ما شاء الله، وهشة وجميلة. شايفين لونها؟ انا بقى هقلبها كده عشان تبرد. شايفين الصوص بتاعي برد هو كمان. ما شاء الله طالعة من فوق ومن تحت يعني خطيرة، هشة وجميلة. الكاميرا مش مبينة جمالها والله، هي في الحقيقة أحلى بكتير. بس أنا بقى الصوص بتاعي اهوت. مش هحط كتير يا جماعة عشان برضو اللي مش بيحب الصوص. هدينها بس كده تاخد طعم وريحة البرتقال. بس أنا مش هحط صوص اللي على اللي عايز، بس عشان لو قعدت وقت طويل عندي ما تبصي وتبوش من الصوص بتاعها. انا دهنتها كده دهنة خفيفة. طبعا لو هتتاكل كلها في وقت واحد هتصبي وتفرغي الصوص كله عليها، لكن هي مش هتتاكل الا على فترات. شايفينها من جوه عاملة ازاي وعالية وجميلة ازاي. طبعا بقى اللي هياخد قطعة يحط عليها صوص زي ما هو عايز. اه شايفين ما شاء الله، ما فيش احلى من كده. انا حطيت على القطعة بتاعتي معلقة صوص خطيرة. يا ريت تجربوها وتقولوا رأيكم في التعليقات. ويا ريت لو اول مرة تخشوا قناتي وتفرجوا على الحلقة معايا وعجبتكم تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصل لك كل جديد. ويا رب تكون الحلقة عجبتكم. كان معاكم مطبخ هبة ويمنى. مع السلامة.